السلام عليكم. بونجور تو الموند. فيديو واحد اخر جديد من سلسله ديال لي فيديو ديال ادوب فوتوشوب. غير واحد بتيت رومارك بالنسبه لهاد لي زادوب ديال فوتوشوب تيبقى لو ميم برينسيپ. كنلقاو دي فيرسيون اللي كيتزادو. هاد لا فيرسيون اللي خدام فيها انا راه لا فيرسيون سي بوسيبل انكم تلقاو دي زوطخ فيرسيون اللي هما جدادين عليها ولا تخدم دي فيرسيون اللي هما قدام، مي لو برينسيپ راه تيبقى تيل كيل. الوغ في لي دو فيديو الاولاني كنا شفنا الانترفاس وكومون جو بو سوازير هذاك لو بلان دو طرافاي ديالي والانترفاس اللي كاين عندي انايا، وكنا خدمنا بواحد جوج ديال لي زوتي اللي هو لوتي ديبلاسمون لوتي سيليكسيون. وهاد لوتي سيليكسيون كنا خدمنا به بيان سور واحد المجموعه ديال الرسومات. كاينين بتيت رومارك ودرت واحد لا نوسيون ولا واحد لا رومارك كونسيرنون لي كالك. الوغ il faut faire attention au calque. Donc pour le Photoshop pardon, n'importe quel élément. Donc parmi les éléments اللي بغيت ناخذهم من الاحسن نصايبلو بحال الشكل ديال باج في الوورد، ناخذ واحد لو كالك باش كنقدر نخدم عليه وكنسهل عليه المأمورية ديالي في لي موديفيكاسيون اللي ممكن انني انا نديرهم على هاد لو كالك ولا على الكتابه اللي كاين عندي ولا على ليماج اللي كاين عندي في هذاك لو كالك. Donc c'est pour cela la notion très importante غادي تبان لينا tout de suite. نحاول نتعمد واحد الحاجه نديرها ومن بعد غادي تبان لكم انها راه تري امبورطونط هاد لا نوسيون دو كالك. دونك قبل ما نبداو بطبيعه الحال ما ننساوش نديروا ابوني في القناه ونفعلوا الجرس من اجل التوصل بكل جديد ديال هاد القناه ديال اي فورماسيون اللي هي لابريفياسيون ديال لي فورماسيون، لابريفياسيون ديال لانفورماتيك كونطابيليتي. Informatique en général, qui a plusieurs logiciels. Au niveau de la comptabilité, bien sûr, on a à fur et à mesure, Inch'Allah, des vidéos au niveau de la comptabilité, soit la comptabilité générale ou les différents types de la comptabilité. Yalla, donc à la barakatillah. Donc شفنا هاد لوتي هذا غادي نشوفوا في هاد الفيديو هذا واحد ان اكزارسيس sur lequel je peux travailler. كاين عندنا واحد المجموعه ديال لي زيماج. هاد لي زيماج بيان سور بالنسبه لكم نتوما ما كاينينش عندكم، غنخلي لو ليان او لا راه تقدروا تيلوشارجيهم. هاد لي درابو اللي غادي نخدم عليهم دابا ديال الالمون ديال ارمينيا ولا الارمين وديال لوطريش وديال بنغلاديش. دونك برومييرمون الا كانت عندي واحد ليماج، دونك الا بغيت نجيب هاد ليماج هادي ديال الالمون نجيبها لهنا. دونك كناخذ لو فيشي اللي كاين عندي فيه وكنكليكي وكنجلسو نجيب ليماج اللي كاين عندي نحطها. دونك بطريقه اللي هي سهله ونجي لوتي ديبلاسمون ونحرك هاد لوتي هذا ولا هاد ليماج اللي كاينه عندي. ها هي الاولى جبتها خليتها عندي تما. الوغ بغيت نجيب ليماج الاخرى نشوفوا لا دوزيام ميثود. كاين عندي نوتر ميثود ندير فيشي امبورتي وهنا كيقول لي فين كاين عندك هذيك ليماج. دوك انا نورمالمون دوك لي زيماج نديرهم في لو بيرو. دوك لكن نديرهم في لو بيرو غادي نمشي لو بيرو ديالي ونشوف. دوك بيان سور كاين ان دوسي اللي مسميه انا درابو ها هو، وكاين عندنا ارمينيا ندير لها امبورتي. دوك ها هي جات عندي. دوك دو ميثود شنو دابا بور امبورتي ولا بور اوفرير اون ايماج على الانتيريور دان فيشي ديجا اوفيرت. ها هي ليماج كاين عندي هنا نجيب ليماج ديالي و جو بو ديبلاسي حيت قلنا هاد لو تيب بيرمي دو ديبلاسي. دوك هادي لا دوزيام ميثود هي هادي. كنسيليكسيوني ليماج ديالي ممكن نكليكي غير بعدا بور ديبلاسي بيان سور ليماج ديالي انايا. ها هي donc les touches de déplacement soit vers gauche ou vers droite. نعاود نرجع لو دوسي ديال حيت انا ديجا فاتحو هنا ونعاود نجيب هاد ليماج الاخرى. دوك كنا كنكليكي ونجليسي. دوك كنا دو ميثود تري بيان. دوك سي لوكازيون دوك نجيبو هاد الاخرى حتى هي اللي كاينه عندي هنايا وكناخذ لوتي ديبلاسمون. دوك انا بيان سور امبورتي لو فيشي كنقول ليه وي امبورتي وكنكليكي ونجلسو نجيب لو فيشي ديالي هنايا. ها هو سي بون. دونك هنا نعاود نجيب ليماج الاخرى اللي كاينه عندي لا ديرنيير فيشي ندير امبورتي لو دوزيام ميثود. ها هي الوغ بقات لينا ديال بنغلاديش امبورتي. كتجي ليماج ديالي و جو بو ديبلاسي بيان سور هذيك ليماج ديالي توجور لو ميم ميساج دو لا كونفيرماسيون وناخذ ليماج ديالي. ها هي جبتها لومبلاسمون لا لوندروا اللي بغيت ليماج ديالي انا ناخذها. دوك على بركه الله غادي نبداو نصايبوا هاد لي زيماج ديالنا ولا هاد لي درابو. غنبداو ديال
ديال الالمون هي الاولى، نصايب واحد بحالها. الوغ هنايا باش نلاحظوا معايا كيتكوناش من دي بتي ريكتانغل، واحد جوج ثلاثه، وغادي سي لوكازيون باش نشوفوا واحد لوتي اللي هو تري امبورطون باش نرسمو به. لاحظوا معايا هنا كاينه بتيت رومارك هنا في هاد لابارتي هادي ديال هاد لابارتي ديال لي كالك. هنا لو كالك الاولاني اللي فتحت انا راه هو هذا، ولي زوطخ لاحظوا معايا نابورت كل ايماج راه اوتوماتيكمون دار ليها كالك ديالها، ما جابهاش حطها تما في هذاك لو كالك اللي كاين عندي انايا، مي جابها حطها لي في ان كالك باغمي لي كالك اللي كاينين عندي. دوك الالمون ها هي، كاين عندنا الارميني، كاين عندنا لوتريش، وكاين عندنا لو بنغلاديش. ملي كنكليكي هنا هي اللي كتسيليكسيوني ليا. كاينه اون غومارك، كاين واحد العوينه صغيره هنا، دوك هاد العوينه هادي بيرمي de masque ou bien de visualiser donc le contenu ديال لو ماسك، donc indiquer la visibilité du calque. donc لاحظوا معايا بالنسبه ملي كنكليكي فيها ما كتكونش باينه عندي. دوك هنا لالمون راه كاينه ولكن راه ما تيبانش. نعاود نكليكي فيها بوغ اكتيفي ou bien بوغ فيزواليزي، نعاود نكليكي هنا في الارميه. لاحظوا معايا دوك ردوا البال هاد العوينه هادي باغ اكزومبل ما كتعرفش شكون هي فيهم، واش هادي الا ما كانش بالسميات ديالهم بلي فغي نو ديالهم. دونك هنا كنقدر ناخدهم بالطريقه اللي هي كاينه عندي انايا هنا. دونك هما كاينين عندي كلهم. دونك لي كالك ديالهم كاينه بتيت رومارك ربما راه كنا شرنا ليها المره اللي فاتت. ردوا معايا البال هاد لاباغ دي زوبسيون الا ما كانش عندي مكوشيه سيليكسيون اوتوماتيك. لاحظوا معايا شنو غيوقع. باغ اكزومبل انا بغيت ناخد ديال لوتريش، ملي كنجي نكليكي في لوتريش كيتسيليكسيوني شي حاجه واحده اخرى اللي كاينه عندي. دونك حتى هي ملاحظه مهمه اللي كاينه عندي انا تري امبورطونت. دوك نردوا لها البال. tout à fait le contraire lorsque je coche هاد لا كاز سيليكسيوني اوتوماتيك، شنو كتعني ليا؟ كتعني ليا راه اوتوماتيكمون اللي درت انا لو كليك فوق منها راه هي اللي كتخاد اوتوماتيكمون. لاحظوا معايا نكليكي هنا هي اللي تخادت، راه حتى هي دخلت حتى في لي كالك. لاحظوا معايا نكليكي هنا دوك هنايا لوتريش هنا وي. الوغ لاحظوا معايا الا ما كانش كاينه لا سيليكسيون راه واخا نكليكي ما كتعطينيش. لاحظوا معايا هو باقي هي في لالمون، سيتادير ملي غادي نبغي نجي نديبلاسي انا هادي راه ديبلاسي ليها لالمون ماشي هاد الاخرى اللي كاينه عندي. شنو خصني ندير في هاد الحاله؟ جو سوي اوبليجي باش نرجع لهنا وكنسيليكسيوني من هاد لي كالك من هنا، كنكليكي في هاد لو كالك هو اللي كيتخاد ليا. مي انا كنفضل النصيحه انكم تخدموا بعد سيليكسيون اوتوماتيك، هو كيعطيني لا سيليكسيون ديك الساعه ديال لا فورم اللي خديت انايا ولا ديال ليماج اللي كليكيت فيها هي اللي كتكون مسيليكسيوني. كاينه بتيت رومارك هنا، كاينه نوسيون ديال لي كالك. باغ اكزومبل جو فو ديبلاسي هادو كاملين، هادو كاملين باش نديبلاسيهم ما غاديش يمكن ليا دابا. هنا كاين عندنا لا نوسيون ديال لي كالك، كاين لا نوسيون سكون ابيل ديال لي جروب دي كالك. جو بو روغروبي ان انسامبل دي كالك. كيفاش غادي ندير؟ كاين عندنا هنا من تحت كريي ان جروب. صافي دير ان جروب بحال الشكل ديال الدوسي في الوورد ولا في الويندوز. كريي ان جروب دون في هاد لو جروب كنكليكي ونجلسو كنحط فيه شنو بغيت. باغ اكزومبل فيه لوتريش، نعاود نكليكي ثاني وفيه بنغلاديش، نعاود نكليكي وكاين عندنا فيه الالماني الارميني، ونعاود نكليكي وكاين عندنا فيه دوك بيان سور بنغلاديش. نكليكي هنا لاحظوا معايا كيجمعهم ليا كاملين. دوك في هاد الحاله هادي راه سهل عليا المأموريه. هنا دابا نكليكي ونجلس باردون مازال ما عطانيش. هنا كاين عندنا هنايا ان جروب. دوك هنا كان عندي لو جروب ديالي، دوك نكليكي ونجلسي غادي خصو يعطيني ويجمع ليا. دوك بيان سور بالنسبه لهادو كاملين. الوغ هنا كاين هنا لا نوسيون ديال لو جروب شحال. دوك هنا كنكليكيو تنجلسيو وكياخدهم ليا كلهم اللي كاينين. غير هنا ردوا البال الله يخليكم خصنا ديزاكتيفيو هاد البلاصه اللي كاين هنا فيها سيليكسيون اوتوماتيك. دونك بطبيعه الحال ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه، وما تنساوش بطبيعه الحال تاكتيفيو الجرس. وهنا كيسال هذا الفيديو هذا، ونعاودو نديرو فيديو واحد اخر جديد. دونك السلام عليكم ورحمه الله.